تعالوا اشوفكم شلون يسوون اشهر اكله عراقية. اجينا اليوم للبنوك حتى نشوفكم السمك المسكوف على اصوله. السلام عليكم، بس سؤال، ليش العراقيين دائما يريدون السمكة السوداء؟ مال يوسفيه، مال اقفاص. شوفوا لي شلون ظهرها يكون اسود. من الكيلو ونص عندنا لل4 كيلوات. شوفوا راسها شلون يكون اسود، هاي علامة الجودة بالسمك. سمك كاريبي، هذا حطب الحمضيات مال الفواكه، طعم للسمك. السمكة ايش قد تستوي على السقف؟ من 45 دقيقة الى ساعة، سقف على راحتها نخليها. سنعود اليكم بعد 45 دقيقة. وكمل عندنا المسقوف العراقي. طبعا احنا العراقيين من اساسيات المسقوف هو التمن الاحمر. تنزل لكم بهذا الطابق الحلو فلفل وليمون وطماطه وبصل والجرجير والريحان وذني رؤوس الحربة، العنبه والطرشي، واكيد الخبز العراقي. هم راح نتعارك على لقمة الصياد وهاي السوالف بطلوها، هي السمكة كلها طيبة من ساسها لراسها. المسقوف بصمة عراقية. نسينا شغله كلش مهمة، بالبداية لازم تمطرون. هذا المسقوف راح تجربوه يم البهره، فرع البنوك، صاله اوفر دوز. راح تجربون السمك المسقوف اللي يحبه قلبكم، والف عافية. اليوم كنا بمنطقة البنوك، مقابيل مستشفى الشعب، يم البهره، بقاعه اوفر دوز.